okay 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 يا حلوين، اهلا وسهلا بكم احبائي. كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام حبايبي. ورجعت لكم فيديو جديد حبايبي الكرام. فيديونا اليوم شباب مثل ما انتم شايفين على هذا ال skin الجديد اللي نزل اليوم. okay يا حلوين، عن جد skin حلو كثير حبايبي، عن جد ال skin كثير كثير حلو مثل ما انتم شايفين. عن جد الشعرات يعني مثل ما قال عمورة النحس. تفضل عمورة، شو كنت عم تقول؟ الشعرات مثل ديل يا زلمة، مثل ديل الحصان. بس حلو حلو. okay يا حبيبي، معنا بالديسكورد صلوحة وعمورة شباب، رح نشوف مع بعض، رح نضرب ونشوف حظنا. معنا 148 شباب، 184 184 صح، شو 140 184 حبايبي. okay نبلش صلوحة، عم تشوفوا شباب؟ ايه واضح. let's go. نضرب 10 ولا وحده؟ لعيون مين؟ لعيون صلوحة ولا طرزان الاول؟ طرزان الاول و10 اول شيء. يلا اول 10 لعيون طرزان، روح انبلع. معلم مبروك عليك ال skin. ليش؟ طول بالك. شوف ابو شريك، والمرة الثانية زاد خليها على طرزانة، تمام؟ ليش طرزان؟ لا مرة وحدة لك وحدة له. هي لك. لا لا هي لعيوني، هي لعيوني. هي لعيونك هي؟ توا يلا شوف. عيون صالح، عيون صالح، ماشي عيون صالح. هي شو يا زلمة بعد ما فتحتوها العيون يا زلمة حظكم انتوا اثنين زفت. هي لعيوني انا، انقلع انت وياه، ابلع. قول لي. يا سلام. بيطلع لك ترى، بيطلع لك package بنفسجي بيطلع لك، ها؟ والله يا سلامة. يلا هالمرة شباب لعيون كل المتابعين وجيش عليكم الجميل. ابلع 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 يلا يلا يلا. هو اجت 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 اجت. لا شباب ممكن تطلعوا لو سمحتوا؟ please يعني، please يعني. زلمة يا زلمة، خذ هذول قسايم يا زلمة. طب يلا يا شباب، شو كيف نعمل حركة هيك اسطورية. يلا سووني، يلا يلا يا زلمة، يلا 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 يلا. ابلع 3 1 ابلع. 3 2 1 يلا ان شاء الله. 1 2 ابلع. ما جا شباب، شايف الحظ زفت يا شباب، شايف الحظ راح يكون زفت يا ستير. روح روح ابو شريك ان شاء الله بيطلع. روح ابلع. ينعل ينعل شو هالحظ؟ عمورة؟ يا زلمة لا تفتح هيك بسرعة، تدوس عليهم. ابلع. يلا يلا. هون هون يمكن، الله اعلم هون ابو شريك. راح يعطوك ال skin هذا. يا زلمة. wait wait، هلا هلا راح يطلع لك ابو شريك. يلا يلا يلا. حيعطوك skin اللي يا زلمة هي راسك فيه الطاقية. ثواني معلم، ثواني ثواني ثواني. ايوه علي. شوف هيو، قول على قول، لا تقول صلوحه، قول ابن عجلان ابو شريك وشوف شلون راح تطلع لك. ابن عجلان ابلع. بعد ما صارت نسبة الحظ 104، ها؟ ثواني معلم، ثواني. راعي بقر، يلا راعي بقر 2 مو 1. هذا كيف عم بيعرف هذا؟ كيف يعرف هذا الوسيخ؟ يا زلمة يا زلمة. حبايبي اضرب لعيوني وشوف. يا عيونك روح ابلع. لعيوني وشوف. ابلع لعيونك. مبروك. خلاص مبروك ابو شو. مبروك شو يا زلمة؟ شباب الوضع زفت شباب. لا ما يا زلمة حطك نحس. لا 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 تفك، لا تفك علي، علي لا تفك، لا تفك علي. علي واحدة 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 واحدة. لا لا ابو شريك، واحدة واحدة. لا لا واحدة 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 واحدة، كمل واحدة واحدة، كمل. دخيل الله شباب. اي كمل كمل والله حرام. 10 لفات علي، 10 لفات يلا. هي ها خلاص جت. يلا جاك. نعل ابوك كلب ابن كلب وبس. وبس يا زلمة خلص، اسفين حبايبي. خلينا نروح نشوفه يا زلمة، والله حرام يخرب بيت. كم كان معنا؟ كم كان معنا يا زلمة؟ 184 بطاقة. 184 يعني عن جد. Oh my God، يخرب بيت سنته يا زلمة. ثواني حبيبي، خليني اشوف ال skin اول شيء. طبعا ال skin انا حاطط عليه هيدي، شيل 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 القناع، هذا القناع. ثواني شوي. ركب له، لا ركب له انف، الانف، الانف علي، الانف هذا الاحمر، اطلع لفوق. ثواني شوف هنا واحد الاحمر. الانف الاحمر، مو هذا، مو هذا، مو هذا. ايوه هذا هذا هذا. شو هذا يا زلمة؟ بطش تضحكوا علي يا زلمة. لا لا لا، هلا صراحة الشعرات عن جد كثير طوال. ابو شريك والله لو تتغبى لك ورا شجرة شعراتك يضل. معلم هذول الشعرات لازم يروحوا لعند كاوا يا زلمة. طب ثواني شباب، خلينا نروح نجربه جوا بالساحة. ثواني شوف شكله بالساحة. ثواني. والله الشباب شيلوز. ثواني نشوف. لا عن جد حلو، عن جد حلو. خام والله نمت هناك على الشرط ذاك الليلة، ما حد قدر يباع، حتى انا واصحابي ما قدر. شو هالصوت؟ يمني عندك صوت حبيبي، قفل المايك. شو رايكم؟ لك ما اشتريت شيء يا زلمة. لك ما اشتريت سلاح شباب، ايش بجربه بالتدريب يا زلمة؟ قديش منك مبسوط فيه ابو شريك؟ ابلع. والله حلو، لا لا عن جد حلو، عن جد حلو، عن جد حلو، عن جد شي فخم صراحة، شي فخم شباب. لا لا عن جد شي حلو. شو رايك صلوحة؟ انت جبته صلوحة؟ ها؟ انت جبته؟ كان عندي 60 بطاقة والله، صرفتهن وما طلع لي والله. ايوه بس تعرفوا شباب يشبه، ما اعرف اذا تعرف. ما يموت هذا يا زلمة، شوفوا شو وضعه هذا. يخرب بيت انت. تعالوا معلم. لوز لوز معلم شغال ال skin، ال skin شغال معلم، حظه حلو بالضربتين. ايه لا لا. بس رايك خلينا نطلع شباب، نحاول ندمجه مع شي skin حلو، شو رايكم؟ نطلع ندمجه مع شي skin حلو، شو رايكم؟ شيل شيل اذا بدك تشيل، شيل الشعرات اول شيء. الشعرات بس وش هو الحلوات فيه الشعرات يا ابو الليل. شعرات. ثواني ثواني ثواني، شو نحط له معلم؟ حط شو، حط شعرات شو؟ أمورة. شو رايك بالشعرات؟ والله لوز لوز. 0 من 10. ثاني حط له حطينا له هذا مثلا. ثواني. اعطونا رايكم يا اساتير. غير له لا هذا لا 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 لا، بدك تحط له في skin، في skin، في skin ملون، ملون. حط على ملابس الجسم. ايوه انزل. ثواني. انزل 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 انزل، انزل. كمل. والله هذا كمان يطلع لي حلو. ها كمل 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 لتحت. ايوه هذا اللي فوق المؤقت. حطه طالع فوق ابو شريك، اطلع فوق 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 فوق. ايوه هذا هو. ايوه اللي تحته، اللي تحته. ايوه فخامة والله. سوي له لبس كامل مع البنطلون. معلم انت ما استفدنا شيء من ال skin، يخرب بيت ستك بدك تكتب انت كمان. شو استفدنا من ال skin يا زلمة؟ هذا تطاول. وجع. ابو شريك شوف شوف. شو استفدنا من ال skin يا اساطير؟ بس اللبس اللي من فوق ابو شريك. لا معلم على القليل، لا ال skin هذا لحاله معلم، هذا حلو. شوف هيك okay معك كل الحكي. يخرب بيت ستك. okay حبايبي خلص يكفي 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 يا شباب. okay حبايبي الكرام، هيك بيكون انتهى مقطعنا لليوم حبايبي. ان شاء الله عجبكم المقطع حبايبي الكرام، كتر الله خيركم. شكرا لكل شخص عم يحط لنا like و share ويفعل زر الجرس. شباب لا تنسون تشتركون بالقناة حبايبي الكرام. okay بعد هذا الفيديو راح تشوفوه الان، راح ننزله تقريبا بعد 5 دقائق او نصف ساعة حبايبي، راح نروح نعمل نفتح بث على الفيسبوك. okay يا اساطير، نشوفكم على خير، سلامات مع فيديو جديد، bye bye.